اللي في الصورة دي أميرة بن أحمد، خبيرة الطاقة. وبسبب الطاقة دي كانت صاحبة أكبر قضية رأي عام في مصر وتونس. والفكرة هنا مش في الجريمة اللي هي عملتها وبس، الفكرة إن إيه اللي وصلها لكده أصلا من البداية. 2009 في تونس، أميرة تتخرج من الجامعة وعايشة وسط أهلها اللي حالتهم المادية متوسطة زي معظم بيوتنا. وأميرة من وهي صغيرة وهي نفسها تشتغل مضيفة طيران، دي عملت كل حاجة تساعدها إنها تشتغل مضيفة. طول عمرها عندها اهتمام بنفسها وبتعليمها، ودايما حاسة إنها متميزة عن كل الناس. والإحساس بالتميز اللي كان عندها ده كان دايما بيخليها تعرف إنها أحسن من كل اللي حواليها. أميرة كانوا فرحانين بيها جدا، وحتى لما عرفوا إنها نفسها تشتغل مضيفة طيران، وده معناه إنها طول الوقت هتكون مسافرة، كانوا متضايقين شوية، بس أكيد ما كانش في حد هيقف قصاد طارق. وقدمت في أكتر من شركة طيران لحد ما جات لها أحسن فرصة في واحدة من أكبر شركات الطيران في الوطن العربي. ومع بداية سنة 2013 كانت كل الموافقات الخاصة بشغلها خلصت، وكل الاختبارات اللي الشركة عملتها كمان خلصت. بعدها كان لازم إن هي تستقر في الإمارات، وإنها ممكن تنزل أجازة كل فترة عشان تروح لأهلها في تونس. وسافرت فعلا على الإمارات وقعدت هناك لمدة، وخلال المدة دي اتعرفت على جنسيات وثقافات كتيرة ومختلفة، وتعلمت واتأثرت بالناس اللي حواليها. بس أهم حاجة كانت معجبة بيها هي علم الطاقة، وكان عندها إيمان إن كل إنسان عنده طاقة سلبية جواه، يقدر من خلال التحكم في طاقته الحقيقية إنه يخرج الطاقة السلبية دي ويستبدلها بطاقة إيجابية. وهنا هل فكرت إنها تقرب لربنا، تطلب منه الهداية أو تدعيله إنه يوفقها في الخطوات بتاعتها اللي هتعملها؟ كل اللي كانت بتعمله ساعتها إنها بتدور على خبير للطاقة علشان يقرا لها الفنجان أو حتى يقرا لها الكف، ويقول لها اللي جاي كله هيكون عبارة عن إيه. قراءة الكف والفنجان والحاجات دي كانت أهم الحاجات اللي بتهتم بيها أميرة. ومن كتر سفرها لدول كتير كانت بتتعلم وبتشوف حاجات في دول فيها الموضوعات دي بطريقة كبيرة، وبتكون تحت مسميات كتير، يا إما خبير للطاقة أو معالج روحاني أو أي مسمى تاني الشخص ده حابب إنه يقوله على نفسه. وفي البداية كان الموضوع مجرد حب استطلاع، لحد ما أميرة بدأت تحضر جلسات وبتدفع فيها فلوس كتير. والجلسات دي كلها كان هدفها إنها تخرج الطاقة السلبية اللي جواها وتستبدلها بطاقة إيجابية، وإنها إزاي تعرف تتحكم في الطاقة بتاعتها. بس طول الوقت ده أميرة شغالة مضيفة عادي، وكل اللي بتعمله ده مجرد حب استطلاع وإيمان منها بإن في ناس عندها قدرات خارقة تقدر من خلال القدرات دي إنها تساعد الآخرين في حل مشاكلهم. لحد ما نوصل لسنة 2017 وتتعرف على المهندس عمر الشاب المصري المقيم في دولة الإمارات، اللي شغال هناك وبيقبض مرتب كويس جدا، ويطلب إيديها للزواج. وأميرة توافق على طول، وفي نفس السنة اللي اتعرفوا على بعض فيها اللي هي 2017 يتجوزوا بعض. وعمر ما كانش فارق معاه إن أميرة أكبر منه ب4 سنين، لأنه في الحقيقة هو مش باين عليها السن خالص، والحياة بينهم بتبقى كويسة جدا. عمر في شغله عادي، وأميرة شغالة مضيفة زي ما هي وبتسافر كتير. بس كل اللي عمر لاحظه عليها إنها بتهتم بجلسات التأمل واليوجا، وبتهتم بعلوم الطاقة بشكل عام. وكل اللي كان شايفه ساعتها إن دي حاجة عادية، وإنها حرة في اللي بتفكر فيه. لحد ما نوصل لسنة 2020، وتحديدا في بداية السنة، وأميرة تعرف إنها حامل. وطبعا الحمل ده هيأثر على طبيعة شغلها كمضيفة طيران، لكن ما كانش فارق معاها خالص، لأن كان من ضمن أحلامها إنها تبقى أم، وربنا يرزقهم ببنت ويسموها رنا. والبنت دي تبقى سبب رئيسي في تغيير حياة عمر وأميرة تماما، لأن البنت دي بقت كل حياتهم تقريبا. وفي نفس التوقيت أميرة بعد الولادة تتغير تماما، وطول الوقت بتقول لعمر جوزها إنها بتشوف وبتسمع حاجات مفيش حد غيرها يعرف يشوفها، وإنها بتعرف الحاجات قبل ما تحصل، يعني بتعرف كل التفاصيل قبل أصلا ما توصل لأرض الواقع. وده لأنه واضح إن أميرة عندها قدرات خاصة مش موجودة عند أي حد تاني، وإنها وصلت لمرحلة كبيرة جدا في التحكم في الطاقة بتاعتها. دي كمان بقت بتحضر كتير جلسات التأمل المختلفة، سواء بالموسيقى أو باليوجا أو أي حاجة تانية ليها علاقة بالروحانيات. وبقى كل تركيزها الأساسي إنها تدرس علوم الطاقة، لحد ما قدرت تاخد أول ورشة تدريبية
تدريبية متخصصة في دراسة علوم الطاقة، والورشة دي كانت في إيطاليا في واحدة من أكبر المراكز المتخصصة في العلوم دي. ولما خلصت الورشة خدت شهادة معتمدة من المركز ده إنها بقت أستاذة طاقة، ودي كانت نقطة التحول في حياة أميرة. ورجعت على الإمارات وفتحت أول مركز خاص بيها متخصص في العلاج بالطاقة، وطبعا علقت الشهادة بتاعتها إنها أستاذة في علوم الطاقة. وطبعا المركز كان بيقدم خدمات كتير، منها جلسات التأمل وقراءة الكف، ومنها كمان التنجيم، وكل ده كان بمقابل مادي كبير. وبعدها الموضوع اتطور إنه يبقى جلسات علاج عن طريق الموسيقى، وطبعا جلسات التأمل واليوجا، وطبعا كل ده بشهادات موثقة وكلها متعلقة على الحيطة. وعمر جوزها في الوقت ده ما كانش عنده أي مشكلة، يعني واحدة بتنجح قدام عينه وعمالة بتكبر يوم عن يوم، وكمان بتحقق كل أحلامها اللي نفسها فيها وبتكسب كويس. زباين أميرة بقوا كتير جدا، واسمها قعد يكبر سنة ورا سنة لحد ما خدت أكبر لقب في المجال ده، هو إنها تبقى خبيرة للعلاج بالطاقة. ولقب خبيرة ده بيكون ليه هدف تسويقي، والحقيقة إنه بينجح جدا مع الناس. وبقت أميرة ضيفة أساسية في معظم البرامج التلفزيونية في الإمارات، يعني بيستضيفوا خبيرة الطاقة أميرة بن أحمد عشان يعلموا الناس إزاي يخلصوا من الطاقة السلبية، وإزاي يتحكموا في الطاقة بتاعتهم ويطلعوا طاقة إيجابية، ويحضروا جلسات تأمل. لحد ما نوصل لسنة 2023 عمر يجيله فرصة شغل كويسة جدا في مصر، والفرصة دي كانت فارقة معاه جدا، لأنه هيبقى وسط أهله وهيحقق كل اللي نفسه فيه، وكمان هيكسب كويس. وفي نفس الوقت أميرة كانت مبسوطة جدا بالخطوة دي، لأنها كانت عارفة كويس إن زي ما في ناس كتير في الإمارات ودول تانية كتير عندها اهتمامات بعلوم الطاقة وخبراء الطاقة، كمان في مصر الناس دي موجودة وأكتر منهم بكتير. كل الموضوع محتاج شوية علاقات وشوية دعاية، ودول بالنسبة لأميرة أمرهم سهل جدا، لأنها جت مصر فعلا أكتر من مرة قبل كده، وحضرت ورش خاصة للعلاج بالطاقة. وأهم ورشة حضرتها أميرة في مصر كانت سنة 2021، وده طبعا غير الورش الكتير اللي كانت بتسافر إيطاليا علشان تاخدها. لكن الورشة بتاعت مصر دي كانت أهم وأخطر ورشة في حياة أميرة. ورشة كانت معمولة قريب من منطقة الأهرامات، واللي عاملها خبير إيطالي محدش يعرف اسمه ولا شكله، بس الراجل ده هو كلمة السر في حياة أميرة. تم الأول موضوع سفرهم لمصر واستقرارهم فيها، عمر وأميرة وبنتهم رنا يجوا مصر ويستقروا في منطقة الرحاب. وزي ما عمر يركز في شغله، أميرة كمان تفتح مركز خاص بيها للعلاج بالطاقة والتأمل، وتحديدا العلاج بالموسيقى، موسيقى غريبة من خلال آلات أغرب منها، مع وجود جو عام أغرب من الاتنين، بتخلي الإنسان يخرج بعد الجلسة دي عنده إحساس غريب جدا. وأكتر إحساس بيوصله إن في حد تالت كان موجود معاهم في الأوضة بس محدش شايفه. أميرة في الوقت ده كانت بني آدمة تانية خالص، بتشوف ناس وبتكلم ناس مش موجودين أساسا، والناس اللي بتشوفهم دول مفيش ولا حد من اللي حواليها حتى بيحس بيهم. بس الموضوع ما جاش بالصدفة والإحساس ده، بدأ معاها بزيادة بعد ما خلصت أخطر ورشة قلتلكوا عليها وهنتكلم عنها بالتفصيل دلوقتي. والورشة دي اللي كانت حصلت في مصر عند منطقة الأهرامات، واللي كان بيديها خبير إيطالي. الورشة دي بتحصل في شهر 10 تحديدا عند منطقة الأهرامات، وبيحضرها بالظبط 15 بني آدم بس، واللي حضرت معاهم ساعتها أميرة. وإيه اللي حصل في الورشة دي أصلا؟ مجرد ما أميرة وصلت لمرحلة إنها عندها اعتقاد داخلي إن الطاقة تقدر تتحكم في أي حاجة، زي الرزق والحب والخير وأي حاجة ممكن تتخيلها تحصل من خلال الطاقة والجلسات الروحانية، فبكده هي خلاص وصلت للمرحلة اللي تعجب ناس معينة. أكيد فاهمين قصدي. المهم إن في آخر يوم من الورشة دي الخبير الإيطالي بعد ما خلص كلامه طلب من أميرة إنها تقرب منه، وطلب منها إنها تغمض عينيها، وعمل شوية حركات بإيده ولمس أماكن محددة في جسمها. وبعدها أميرة حست إنها انتقلت لحتة تانية خالص عمرها ما شافتها قبل كده. ولما فتحت عينيها ورجعت تاني لأرض الواقع كانت مستغربة هو ليه اختارها تحديدا ما بين ال15 بني آدم التانيين اللي كانوا حاضرين معاها. وطبعا الله أعلم هو عمل معاهم إيه. أميرة سألت اللي حواليها هم شافوا اللي هي شافته ولا لأ، فكله أكد إن محدش شاف حاجة. فأميرة قالت لهم إنها شافت سيدنا عيسى وسيدنا موسى، وشافتهم واقفين قدامها وكأنها بتتكلم معاهم، وهم كمان بيتكلموا معاها. وقالوا لها خلاص إنه تم اختيارها إنها من البشر اللي عندهم قدرات خارقة وعندها كرامات محدش تاني يقدر يفهمها. ولما سألت الخبير الإيطالي اختارها هي تحديدا ليه،
الراجل ضحك ضحكة غريبة وسكت، وبعدها خلصت وروحت على بيتها. ومن وقتها أميرة حالها اتغير خالص، وبقت تتكلم مع ناس مش موجودين أساسا، وكأنها بتتناقش معاهم وبتاخد رأيهم في كل حاجة، وطول الوقت بتشوف نفسها بشكل غريب كل ما بتبص في المراية. الموضوع كبر على الآخر، وأميرة فقدت السيطرة على نفسها تماما. وتمر الأيام وتلاقي الخبير الإيطالي بعت لها بعد كده إن هو اللي خلقها، فأميرة تستغرب الكلمة دي وترفض تماما الطريقة اللي بيتكلم بيها. فالراجل يعدل كلامه ويقول لها إن هو المهدي المنتظر، وإن تم اختيارها، وإنها عندها مهمة سماوية لازم تنفذها، وإنها حست في الوقت ده إنها ستنا مريم العذراء. ومن أول اللحظة دي الموضوع خرج عن السيطرة تماما. وتمر سنة على الورشة دي وأميرة عمالة تنجح وتحقق خطوات أحسن من الأول. وقعدت مع جوزها وقالت له إنها شافت سيدنا عيسى وسيدنا موسى، لكن طبعا جوزها حس إنها بتخرف وبتقول أي كلام وإن دي مجرد نفسية. وخلال الوقت ده أميرة كانت بتعمل تصرفات غريبة، تصرفات بتقول إنها دايما فوق البشر. وكان دايما عندها مشكلة مع عمر جوزها، إنها كانت شايفة إنه ممكن يأذيها بسهولة لأنه مش من الناس المختارة، لحد ما يجي اليوم اللي كل حاجة فعليا تتغير. أميرة تروح عند بيتها في الرحاب وتقعد هي وعمر ورنا بنتهم قعدة عادية، وبعدها يدخلوا علشان يناموا. فأميرة تطلب منهم إنهم يسيبوها شوية تقعد لوحدها عشان عندها جلسة تأمل. وتمر وبعدها ساعة عمر كاملة بيسمع أصوات غريبة وكأن في حد بيستنجد أو حد بيقع على الأرض، فيجري فيلاقي أميرة ماسكة مقص وبتضرب نفسها في منطقة الرقبة وفي منطقة الصدر، وعمالة تعيط وتطلب من حد وهي بتبص لفوق إن جه وقتها وإنها لازم تموت. عمر يجري عليها بسرعة عشان يحاول يلحقها، وفعلا ياخد المقص منها ويقعدها على الأرض، ويحاول يسيطر على النزيف ويكلم الإسعاف عشان يجوا بسرعة وينقذوها. وفعلا الإسعاف بيوصل، وهم بينقذوها بيتصدموا الصدمة الأكبر، يلاقوا رنا بنتهم فعليا مخنوقة وميتة من فترة، وده واضح من اللون الأزرق على جسمها ومن آثار الكدمات الموجودة على الرقبة. عمر واقف مش فاهم أي حاجة، وبينقلوا أميرة بسرعة على المستشفى، وطبعا تحت إشراف رجال الأمن، وده لأن أميرة قالت إن هي اللي قتلت بنتها. وبيستنوها كام يوم لحد ما تبقى قادرة تتكلم عشان يفهموا منها بالظبط إيه اللي حصل، وتبدأ إنها تحكي للأمن أغرب وأصعب اعترافات ممكن حد يسمعها في حياته. أميرة بتقول إن وهي قاعدة في جلسة التأمل لقت سيدنا موسى وسيدنا عيسى واقفين قدامها بشكلهم الكامل، وبيتكلموا معاها إنها خلاص ستنا مريم العذراء، وإنه تم اختيارها إنها لازم تطلع للسما دلوقتي وتاخد معاها الناس اللي بتحبهم، وإنها لازم تسيب على الأرض الأشرار. وأميرة كانت شايفة إن عمر جوزها من الأشرار، فقررت إنها تاخد بنتها معاها وتطلع بيها للسما. ولأنها خافت على بنتها إنها تقتلها بآلة حادة فتتألم أو تتعب زيادة، قررت إنها تخنقها. ولما اتأكدت إنها خلاص ماتت بدأت تحاول تقتل نفسها، وزعلت جدا إن عمر أنقذها وملحقتش بنتها، وإن كل اللي حصل ده عبارة عن أوامر سماوية، وإنها زعلانة. في الوقت ده كل الأصوات والناس اللي كانت بتشوفهم خلاص اختفوا، وعمالة تأكد للأمن في التحقيقات إنها ستنا مريم العذراء. والأغرب إنه لما اتعمل كشف كامل على قواها العقلية لقوها سليمة وما عندهاش أي مشكلة عقلية. والتحقيقات لسه شغالة في واحدة من أغرب القضايا اللي حصلت في مصر والوطن العربي بشكل عام. بس أهم حاجة في القصة دي كم من الناس اللي عندهم إيمان بعلوم الطاقة والعلاج بالطاقة، وإنهم مش شايفين إن اللي بيعملوه ده عبارة عن دجل، وإنه فعلا مفيش حاجة ممكن تحصل لإنسان بأي حال من الأحوال إلا بأمر من ربنا. والإنسان اللي يفكر إنه بيبيع نفسه للشيطان فهتكون نهايته زي أميرة أو أصعب منها بكتير. وبكده تكون حكاية أميرة خلصت، بس لسه في حكايات كتير تانية زيها. لازم ناخد بالنا من كل حاجة بتحصل حوالينا. شكرا للمشاهدة، وما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، ولو كنت وصلت للحتة دي انزل اعمل تعليق تحت، وما تنساش تشير الفيديو عشان كل الناس تاخد بالها من الحاجات اللي بتحصل حواليها. استنونا في حلقة جديدة وقصة جديدة يهمك أمرها.